الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بمحبي ومتابعي قناتكم تعلم. موضوع حلقتنا اليوم على جوجل درايف، وهو هذا برنامج أو تطبيق موجود بكل الموبايلات، وإذا ما موجود تقدر تكتب اسمه وتنزله من سوق بلاي. طبعا هذا البرنامج هم يفيد ببرنامج كلاس روم مال المدرسين للمحاضرات وهم، وتقدر ترفع عليه الملفات وتقدر تنشرها وتشاركها وبكل سهولة وبسرعة، يعني ما يحتاج تحميل كلش قوي. أول شيء نيجي على البرنامج ونريد نعرفه وشون يعني نشتغل بيه. أول شيء طبعا الطبع البرامج مالتك. طبعا أنا راح أسوي هذا الفيديو على موبايل مو بالحاسبة، لأنه أكثرهم عندهم موبايلات زين وما يعرفون يعني يشتغلون بالحاسبة وما عندهم حاسبات. التطبيق هذا اللي هو هياته درايف، واللي هو جوجل درايف هذا زين. إذا كلش ما لقيتها بالبرامج، تقدر عندك هنا محرك البحث، تضغط على محرك البحث وتكتب اسمه. يطلع لك، بس أنا كتبت حرفين DR طلع زين. تدخل على التطبيق هذا شكله، يعني هسه أنت يطلع لك فارغ لأنه جزء ما محمل عليه، أنا محمل عليه زين. هذا هو شكله وهاي الصفحة مالته. طبعا عندك هنا أول شيء هذني الموجودات عندك زين. عندك هنا ينطيك هو جوجل سعة تخزينية 1 جيجا زين. بالحاسبة طبعا ينطي أكثر، بالحاسبة أكثر من الموبايل زين. هنا إذا تريد تشتري يعني 100 جيجا سعرها 2300 وكسور، يعني 2000 دينار، نقول 2000 ونص. عندك هنا إذا 1 تيرا السعر مالتها 11000 وكسور، يعني نقول 12000 إذا تريد تشتري يعني على مود تخزن بي. أما الافتراضية هو منطيك 1 زين، بالحاسبة يعني منطيك تقريبا يمكن 15 جيجا. المهم أول ما تفتحها طبعا أنت تريد تضيف ملفات أو تضيف حافظات، وهاي تجي هنايا زين، تضغط هنايا على هذني الحافظات الموجودة. طبعا انت ما عندك او من اجهزة الكمبيوتر، المهم هذني انت ما عندك. هنا تضغط على هذا الزائد اللي هو انشاء تريد مجلد زين، او تريد مستند، يعني اي مستندات او مجلد. هسه راح نضيف مجلد. طبعا هنا تقدر انت تحمل يعني من الموبايل اذا عندك هاي. تضغط على انشاء مجلد، نسميه للمجلد، راح اسميه مثلا رقم 1 وانطي انشاء. هياته طلع عندنا هسه هذا رقم 1. نفتح المجلد او الحافظة. هنا همينه بالزائد تقدر تضيف، قلنا نفس الشيء، مجلد ببطن مجلد اذا تريد تقسمين، او مستند او صورة او اي شيء عندك انت تريد تضيف به. مثلا اريد احمل صورة، انطي هاي سماح، راح يحمل لي اياها للصورة زين. اتحملت عندي. هاي تريد تسويها شبكة، تريد تسويها يعني تنظيمها زين. هنا شوفها تحملت عندي برقم 1. هسه ايش عندي اني هنايا؟ اقدر هاي الصورة اسوي لها مشاركة زين، اشاركها. اقدر اسوي لها يعني تمييز، اميزها بنجمة. اقدر اخذ رابطها مباشرة، اقدر انسخها واروح بغير مكان، يعني انسخ الرابط مالتها واقدر انشره. وهنا هم أنا اقدر اخذ الرابط. هنا اعادة التسمية زين. هنا تغيير اللون، يعني هذني كلهن. هسه راح نجيهن وحدة زين. نطلع هسه من عندها، لو ندخل عليها نلقيها موجودة هاي الصورة زين.
نجي عندي مثلا هذا مجلد، عندي مثلا هاي الصورة. زين، ايش راح اسوي؟ مثلا انت منزل صورة او مجلد، زين، او ملف، تيجي تختار هنا على هذني 3 نقاط. المشاركة، أنا أريد أشاركها. هاي المشاركة شنو؟ هسه نضغط عليها، أشاركها الناس مخصصين، يعني أشاركها عندي ناس مخصصين أشاركهم، بس شنو؟ لازم إيميلاتهم موجودة عندي، يعني هذول بس خاصين مو عامة، يعني أنشر على الكل. فمثلا أريد أنطيها المخصصين، أجي هنا أكتب بس الإيميل مالتهم. زين، أضيف الإيميلات اللي منطيني اياها المخصصة، بس أكتب الإيميل. زين، هذا الإيميل مثلا أعطيه وبعدين أدزله إياه. زين، وأقدر أضيف بعد إيميلات، يعني أي إيميل أكتبه وهاي أقدر أعطيهم، هذول مخصصين. هاي أول وحدة المشاركة. الثانيا قلنا هاي النجمة تسوي مميز، إضافة هاي معروفة. هنا الإتاحة بلا اتصال بالإنترنت أو بالإنترنت، يعني إذا أضغطها وإذا أرد أرجع عليها أشوفها متاحة بالاتصال بالإنترنت. زين، نمسحها أو نلغيها. تجي هنا هسه عندك برابط مميز أو تمييزه برابط المشاركة. زين، يعني هسه بس أضغط عليه، أنا أضغط عليه، شو راح يقول لي؟ يقول لي تم يعني النسخ أو المشاركة. هسه أنا شاركته، وين أروح مثلا؟ أروح مثلا على الفيسبوك. زين، أروح مثلا على مالتنا مال الإعدادية، أجي أضغط هنا، أنطي لصق، أنطاني للرابط. لاحظ، يعني هسه أنا أخذت الرابط وهاي الصورة موجودة. زين، يعني آخذ بس الروابط، وهاي السرعة بيه حلوة، وحتى تقدر الفيديوهات كاملة تطيها، يعني هو سرعة ويا. فأني راح ألغيها، يعني وما أنشرها. نعطيها تجاهل منشور ونرجع على موضوعنا. عندك هنا مثلا إنشاء نسخة ثانية، تريد تنسخه نسخة ثانية. زين، عندك هنا إرسال النسخة، تريد ترسلها. زين، أرسلها على بلوتوث أو على مازنجر أو على الفايبر أو أي شيء، أو تويتر أو فيسبوك، يعني أنت بعد كيفك. عندك هنا فتح باستخدام، يعني اختيارات موجودة، وعندك هنا تنزيل، وهنا إعادة تسمية، تريد تسميها مثلا أنا أسميها 88. زين، إعادة تسمية، شوفها صارت 88. زين، عندك هنا نقل، تريد تنقلها. زين، من مثلا من حافظة لحافظة بالبرنامج، يعني هذا بالتطبيق نفسه. هذا عندك اختصار إضافة يعني مالته. عندك هنا التفاصيل، وعندك طباعة، وعندك تضيفها للشاشة الرئيسية، وعندك يعني إزالة. وهنا عندك التفاصيل، نضغط عليها راح يطلع لك التفاصيل كل مال الصورة أو البرنامج أو الملف أو الحافظة. يعني سأني حاطها الصورة اسمها 88، حاطها مجلد يعني مسح مسميه، أنا ودي أمسحها هذا بس للتسجيل. زين، عندك هنا الحجم مالتها والسعة. زين، عندك هنا التاريخ، وعندك هنا النشر، يعني تاريخ النشر وبواسطة منو يعني. زين، ومنو اللي إمكانية يعني للوصول إليه، يعني كل هذه التفاصيل مال الصورة. زين،
شارك هذا الملف، منو حامل هذا الملف، منو يعني حقوق مالتك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة بالضغط على سبسكرايب، ولكي يصلك كل ما هو جديد يرجى الضغط على هذه الأيقونة المهمة، ثم الضغط داخل المربع لإرسال جميع الاستشعارات بشأن هذه القناة، ثم الضغط على حفظ، وأيضا بدعمك وتشجيعك لنا بالضغط على لايك ومشاركة الفيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي، والدال على الخير كفاعله. وأخيرا الاستفسار عن الموضوع اترك تعليق هنا لكي يصلك الرد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.